فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف، تعلمنا أن الشفاعة هي الأمل الأخير في تجنب عذاب يوم القيامة. ماذا تعني كلمة شفاعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. الشفاعة ببساطة هي السؤال أو الدعاء بأن يصرف الله الكرب أو الضر عن شخص ويحقق له الخير على سبيل التضرع لله سبحانه وتعالى. هذه هي الشفاعة. وهنا نتحدث عن الشفاعة نعني بها الشفاعة يوم القيامة. يعني ليست الشفاعة في الدنيا، لأن الشفاعة في الدنيا ده أمر حسي وأمر مختلف تماما عن قضية الشفاعة في يوم القيامة. من له حق الشفاعة عند الله سبحانه وتعالى يوم القيامة مولانا؟ الشفاعة للأنبياء والرسل، الشفاعة أيضا للصالحين، الشفاعة لبعض الناس أو الأخ لأخيه، مش الأخ الشقيق يعني الأخ معنى الأخوة في الله سبحانه وتعالى. حتى منها شفاعة المظلوم لمن ظلمه واردة، شفاعة الفقير الغني، شفاعة السقط اللي هو يعني الحمل الذي لم يكتمل وسقط، شفاعته يشفع لوالديه. فطبعا الشفاعة بهذا المعنى أوسع بكثير جدا من شفاعة الأنبياء أو شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا في بعض الناس بيتوجهون بطلب الشفاعة للأولياء الصالحين في الدعاء في الدنيا، هل يجوز هذا؟ إذا سأل الله سبحانه وتعالى أن يشفع فيه الأنبياء والصالحين والصديقين وأهل الخير، هذا لا بأس فيه ولا شيء فيه على الإطلاق. لكن من يتوجه لزيارة مقام أحد أولياء الله الصالحين يطلب منه الشفاعة؟ لا، هذا في فرق بين أن يسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفع فيه يوم القيامة ده. إنما لو قال مثلا اللهم بحق النبي صلى الله عليه وسلم وبحق الصالحين وعليك أن تقضي لي هذا، وهو في هذا وهو يزور هذا الولي، هذه ليس فيها إشكال. ولو طلب شفاعته باسمه يعني يخاطب في فرق بين طلب الشفاعة وفرق بين أقول يا فلان يعني يا سيدي فلان. هي مش مسألة، هو مش بيروح هو طلب أن الله سبحانه وتعالى يشفع فيه، كما قلت لك ده السقط بيشفع إنما الذي يتحدثون فيه أو ربما حضرتك تقصد إليه هو أن يطلب بشكل مباشر من هذا الولي أو هذا الصالح أن يقضي له حاجته في الدنيا. هذه هي التي لا نقرها، إنما أن يتوسل إلى الله بهذا الصالح لا شيء فيه. لأن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث كان يقول وبحق السائلين، بحق ممشاي هذا وبحق السائلين عليك، وبحق السائلين عليك أن تقضي لنا كذا. هذا حديث يثبت إذا كان الإنسان يتوسل إلى الله بممشاه إلى المسجد أو بالسائلين اللي هم كله، ومنهم يعني الصالح ومنهم غير الصالح، يتوسل بحق السائلين عليك، لأن السائلين يعني ادعوني أستجب لكم طبعا. فالحديث الصحيح أنه توسل بهذه الأمور. فمن باب أولى أن أقول بحق هذا الولي عندك أو بجاهه عندك. لكن يعني وحضرتك يعني خرجت بنا قليلا عن مسار البرنامج، شبابنا اللي هو يزعم أنه يعني يرجع إلى السلف ويرجع إلى كذا وأن هذا شرك وأن هذه هي المشكلة. ليس بشرك، لأن الشرك هو أن تعبد الحسين من دون الله. نعم طبعا. هنا أقول لك هذا شرك. حسين رضي الله عنه وأرضاه لو أشركت بالله السيد البدوي، بتقول أنا بعبد ربنا وبعبد معه السيد البدوي، أو ضبطت تصلي ركعتين للإمام الحسين أو للسيد البدوي، أو سجدت لا، هذا شرك، هذا شرك. وهذا لم يفعله أحد من المسلمين من وقت النبي صلى الله عليه وسلم إلى الآن، ولن يفعله مسلم. علشان بس أريد أن أطمئن أولادنا اللي هم يعني تركوا كل مشكلتنا وحصروا تأخرنا في الاقتصاد وفي التعليم وفي الصحة في المسألة دي. وأنا لا أريد أن أستفيد في هذا الكلام، ولكن والنبي صلى الله عليه وسلم قال يعني أنا لا أخاف عليكم الشرك من بعد، وأقسم. خلاص يا أخي أنا عندي شهادة أن أنا لن أشرك. لما النبي صلى الله عليه وسلم يقسم بالله أن لا أخاف، والله
لا أخاف عليكم شركا بعدي ولكن أخاف عليكم الدنيا أن تتصارعوا وتقاسموها، وهذا هو الذي يحدث. إلى أي حد يا مولانا يرتبط اكتمال الإيمان بالله سبحانه وتعالى بالإيمان بالشفاعة؟ احنا نذكر الشفاعة هنا كأصل من أصول العقيدة وأصل من أصول الإيمان في باب السمعيات. طبعا نحن في باب السمعيات. احنا لولا أنها وردت في القرآن الكريم ووردت في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم ما كنا حتى نبحثها إطلاقا. ولكن العقيدة، باب العقيدة بدوائره الثلاث، الإلهيات والنبوات والسمعيات، هذا مستخلص من هذا الكتاب الكريم، لأن وردت هنا آيات تدل على الشفاعة، وورد النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال شفاعتي، وفي رواية ذكرت شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. إذن ما دام ورد في القرآن ورد يجب الإيمان بها. ولذلك حتى المعتزلة الذين أنكروها، ولو في وقت ممكن والمعتزلة من المسلمين ومن المؤمنين، لكنهم في قبالة مذهب أهل السنة والجماعة اللي هو الأشاعرة والماتريدية، وأكرر برضو فضلاء الحنابلة وأهل الحديث، كل هؤلاء سلف، مش فقط أهل الحديث هم السلف. أيضا الأشاعرة، الماتريدية، الإمام مالك، الإمام أحمد، الإمام أبو حنيفة، كل هؤلاء هم سلفنا الصالح. لكن البعض منهم أو البعض من المعتزلة شككوا في الشفاعة، وأيضا من مفكري العصر الحديث. طبعا الدكتور مصطفى محمود رحمه الله طبعا هو كان يردد ما قاله المعتزلة من قبل. وربما الخطوة الأخرى أنه أنكر الأحاديث كلها التي، ومسألة إنكار الحديث وأن أعتمد على القرآن بس، هذا هدم لثلثي الدين. لولا الحديث لما استطعت أن أفهم هذا الكتاب. وإحنا جميعا نتحدى أي شخص يجي يقول لي والله اركن الأحاديث جانبا ويقول لي أين في القرآن أن صلاة الظهر 4 ركعات، أو صلاة المغرب 3 ركعات، وأن صلاة الصبح 2 ركعتين، وما هي مقادير الزكاة التي تجب علي، وما الفرق بين زكاة الزروع وزكاة الأموال، وما بين وكل هنا أحكام جاءت عامة، النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي فصلها. هنا أحكام مجملة، برضو النبي صلى الله عليه وسلم هو في، وهكذا العام خصصوه، العام القرآن، المجمل فصلوه، وفي المبهم بينوه. فإذا العقيدة بدوائرها الثلاث، في دائرة السمعيات وجدت كلاما ووجدت آيات ووجدت أحاديث تدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم سوف يشفع في العصاة والمذنبين يوم القيامة، ولكن علينا أن نحترس. ليس كل العصاة، وليس حتى المسألة مع إيماننا بالشفاعة، المسألة ليست أن الشفاعة سوف تصدم أو تعطل قانون فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. طب يا مولانا، قبل أن نأتي إلى من سيستفيد من طلب الشفاعة يوم القيامة، ما هي الكيفية التي سوف تطلب بها الشفاعة وممن سوف تطلب؟ هي تطلب من الأنبياء بدءا من سيدنا آدم عليه السلام وانتهاء بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ هو الشفاعة يقسمونها إلى أكثر من شفاعة. في شفاعة يسمونها الشفاعة الكبرى أو الشفاعة العظمى، وهذه الشفاعة هي يوم القيامة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وحده، لأن ورد أحاديث أن الخلق حينما يجتمعون في المحشر كما قلنا ويختنقون، ولأن تدنو الشمس من الرؤوس، هو هول المحشر فالناس يريدون أن ينصرفوا ويذهبون إلى الأنبياء يستشفعون بهم نبيا ذهبوا إلى آدم وإلى إبراهيم وموسى وعيسى عليهم السلام، كل منهم يعتذر ويذكر موقفا من المواقف التي تجعله يستحي من الله سبحانه وتعالى أن يكون له هذا الدور الأكبر.
موقف من السير المعروفة للأنبياء؟ نعم، سير الأعرف من الأنبياء طبعا، كما يقال مثلا أو كما قال العلماء. يعني سيدنا موسى يذكر حين لكز القضاء عليه، سيدنا آدم حين أكل التفاحة، أكل التفاحة، فنوع من هكذا. ولأنه في باب عندنا في النبوات في صفات الأنبياء هو عصمة الأنبياء. هل الأنبياء معصومون من الكبائر؟ ومتى؟ هل قبل الرسالة وبعد الرسالة؟ طبعا ده باب طويل، وبعضهم قال ممكن أن يرتكب الكبيرة قبل النبوة، أما بعد النبوة فلا. فلعل الذين يعني أو لعل الأنبياء حينما يحجمون عن استجابة لطلب الخلائق يذكرون هذه الأمور، لكن حينما يذهبون إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيعني كأنه يسمع، يسجد تحت العرش وكأنه يسمع، يعني اشفع تشفع، فهو يشفع عند الله وتقبل شفاعته في أن ينصرف الخلق إلى الحساب. هذه شفاعة عامة يستفيد بها المؤمنون، غير المؤمنين، الكفار، الملحدون، كل الخلائق، وأيضا تحتاج إلى إذن من الله سبحانه وتعالى. طبعا يعني النبي عليه الصلاة والسلام يطلب الشفاعة وينتظر الإذن من الله. نعم، هو قال له اشفع تشفع، خلاص يعني اطلب الشفاعة. وهذا هو ما يسمى بالمقام المحمود الذي يردده كل مسلم قبل الصلاة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته، وهو هذا المقام، لأنه لم يكن لأحد آخر. هذه هي الشفاعة الكبرى. ولذلك يعني أنا أذكر بالمناسبة كنت أتحدث مع أحد أبنائنا الذين يكفرون الإمام البصيري، هذا المحب الذي ذاب حبا وعشقا للنبي صلى الله عليه وسلم، يكفرونه بكل سهولة، شيء يعني مؤذي. ويقول هو قال في البردة: يا أكرم الناس مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. ده قالوا أنه ده كأنه بيستعين بالنبي صلى الله عليه وسلم، وأن ده شرك. قلت له يا ابني يعني روح أقرأ شرح عشان تعرف أنه هو يقصد الشفاعة، هذه الشفاعة اللي مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. فين الحادث الذي يعم الخلائق كلها؟ هو هذا الحادث. فقلت له يعني عدم الفهم ده عورة، لازم يعني ما ينفعش. فهذه هي الشفاعة العظمى. هل سيستفيد من هذه الشفاعة أيضا المشركون والملحدون وأهل الكبائر جميعا، الخلائق بكل أصنافها؟ بعد ذلك هناك شفاعة أخرى طبعاً على الصراط. هل على الصراط حين يسقط من يسقط في جهنم، هل هنا هذه اللحظة هي لحظة طلب شفاعة أخرى؟ لا، هذه الشفاعة في شفاعة أخرى يقولون لأن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع في دخول أهل الجنة الجنة أو في التسريع بهذا. ثم بعد ذلك شفاعة لمن دخلوا النار طبعا من المؤمنين، من عصاة المؤمنين. وهذا يثبت لنا أن ليست معنى الشفاعة أن النبي صلى الله عليه وسلم سوف يحجز عصاة الأمة والآثمين والظالمين والمفترين من أنه يقول له خلاص والله يا ربنا سمحهم واطلعوا بهم على الجنة. لا ينبغي أن يفهم هذا. الجنة، أهل الجنة ينصرفون إلى الجنة، وأهل النار هنا فريقين: الكفار والمشركون، والذين سيبقون فيها إن الله لا يغفر أن يشرك به. طبعا لأن الشفاعة لا تفيد. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فاللي دخل من المشركين لن يخرج منها. ده طبعا حسب نصوص القرآن الكريم أنه لن. وسوف نتحدث يعني ربما في مبحث الجنة أو النار ما مصيرهم الأبدي، هل سيظلون فيها إلى الأبد أو أنه سيأتيهم وقت ينتهوا فيه. إنما الشفاعة لمن دخل من المؤمنين ومن العصاة والمذنبين. وحتى نثبت ذلك وأن يعني الشفاعة ليست ستنجي كل الناس من دخول النار، أو نذكر الحديث الصحيح وهو حديث الإمام البخاري، يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: يضرب الصراط بين ظهراني جهنم فأكون أول من يجوز من الرسل بأمته،
ولا يتكلم يومئذ أحد إلا الرسل وكلام الرسل يومئذ اللهم سلم سلم. أعتقد احنا أشرنا إليه، لكن نكمل في هذا. وفي جهنم كلاليب مثل شوك السعدان، شوك الطويل. هل رأيتم شوك السعدان؟ قالوا نعم. قال فإنها مثل شوك السعدان غير أنه لا يعلم قدر عظمها إلا الله. يعني إذا كنت شايفين الشوك هنا طويل، لكن هناك حتكون ربما أطول. مش ربما، لا يعلم طولها وعظامها إلا الله سبحانه وتعالى. ده يعني باليقين. تخطف الناس بأعمالهم، فمنهم من يوبق بعمله يوثق بعمله، ومنهم من يخردل ثم ينجو. يخردل يعني المخردل هو المصروع، يعني من يصرع حتى إذا أراد الله رحمة من أراد من أهل النار، يعني يدخل أهل النار بما فيهم العصاة. ده محل الشاهد، العصاة والمذنبون يدخلون النار بنص الحديث. حتى إذا أراد الله رحمة من أراد من أهل النار أمر الله الملائكة أن يخرجوا من كان يعبد الله. إذن فيها من كان يعبد الله، وخذ لبالك فيما يأتي، فيخرجونهم ويعرفونهم بآثار السجود. وحرم الله على النار أن تأكل آثار السجود فقط، فكل ابن آدم تأكله النار إلا أثر السجود، فيخرجون من النار قد امتحشوا، يعني احترقوا زي ما قلت فحم. فيصب عليهم ماء الحياة فينبتون كما تنبت الحبة في حميل السيل. الشاهد في هذا الحديث الشريف الصحيح صحيح يا مولانا في البخاري. رواه البخاري. نعم علشان ما حدش يقول لا أنا أصلي أنا كذا، ستحترم صلاتك بعدم احتراق محل السجود، لكن عليك أن توبق بأعمالك. هذا هو ما نريد أن ننبه إليه. كثيرين الناس يتكلون على الشفاعة وكذا وكذا، ولذلك الحديث أيضا يعني شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي، ليس في أنهم يعني قد يشفع لهم للبعض قبل أن يدخلوا النار، ولكن حتى يعني كثير من العلماء حتى ابن القيم قال يعني هي الشفاعة لمن يدخل النار من المؤمنين من المسلمين، لمن يدخل النار، ثم إما أن يشفع له في أن يخرج من النار بعد قضاء العقوبة، ومنهم من يشفع له في أن تختصر العقوبة قبل أن يصل إلى نهاية العقوبة، ممكن تدركه شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، ومنهم من تكون شفاعته بتخفيف العذاب عنه. إنما كل هذا في النار. الإمام ابن القيم يقول يعني حاول أن يجد أي نص يفيد أن الشفاعة تلحق العاصي أو الآثم قبل دخول النار وتنقذه من دخول النار، فقال لم أجد نصا في هذا. هو يعني الدليل النقلي، عشان أفرغ من هذا الدليل النقلي على الشفاعة هو شفاعة قول النبي صلى الله عليه وسلم، طبعا في واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، آيات كثيرة جدا في هذا. وقول النبي صلى الله عليه وسلم شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي، ثم قال لا تحسبوها للمتقين وإنما هي للخاطئين المتلوثين. هذا يعني يدخل بنا إلى ما حضرتك المنكرين للشفاعة، لأن المعتزلة أنكروا الشفاعة بهذا المعنى، أن تكون للخاطئين أو أن تكون للمذنبين، وقالوا الشفاعة نؤمن بها لأنها وردت في القرآن وردت في الحديث، قالوا نؤمن بها. طبعا يعني باختصار شديد توجد فرقة من المعتزلة وغيرهم من الخوارج، طبعا كلهم ينكرون الشفاعة، لكن المعتزلة يعني يؤمنون بالنصوص، فقالوا أن يعني الشفاعة هي ليست للمخطئ أو للآثم في أن تعفيه من العقوبة. طيب ما المقصود عندكم من الشفاعة؟ قالوا المقصود هي زيادة الفضل أو زيادة درجات الجنة لمن دخلوا، يعني هي تلحق الصلحاء فقط ولا تلحق مع أن هذا الحديث وإنما هي للخاطئين المتلوثين. شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. هم لماذا أنكروا الشفاعة بهذا المعنى؟ لأنهم ينطلقون من أصل هو أو من أصلين حتى يسمون أصحاب التوحيد والعدل، فعندهم أن العدل لابد وأن ينفذ. طيب العدل في إيه؟ قالوا أن العدل أن الله سبحانه وتعالى وعد المتقين بالثواب ووعد العصاة وتوعد في فرق بين وعد وتوعد أو أوعد. وعد ده في الخير
يعني توعده بأن تعطيه جائزة كذا، إنما توعد بالعقاب. أوعد أو توعد بالعقاب. فقالوا كما لا يصح أن يتخلف وعده فلا يصح أن يتخلف وعيده ويفلت الظالم ولا يفلت المجرم من وهنا العدل في وهنا العدل. لكن قالوا لهم أن إخلاف الوعد هو قبيح فعلا، أنك أنت تعد بأنك ستعطيه جائزة إن كذا ويحصل ثم لا تعطيه. قالوا هذا فعل قبيح يتنزه عنه الله سبحانه وتعالى. لكن إخلاف الوعيد ليس قبيحا بل يكون حسنا. لأن الرحمة. وحتى قالوا لهم يعني إن الذنوب تغفر. يعني الله سبحانه وتعالى يغفر الذنوب من غير الشفاعة، فبأن يغفرها ويقبلها عن طريق شفاعة أولى وأجدر. فضيلة الإمام، هل يستقيم الإيمان دون الاعتقاد في الجنة والنار؟